يا ظلام الليل يكفي ما سكبنا من دموع، هتفت فيك جموعا وتصغي للجموع، حين نادت يا ظلام الليل أوقدنا الشموع. إنه عهد جديد اسمه عهد السلام، بسمة الفجر أفيقي وارسمي للأفق ثغرا، واكتبي بالنور سفرا وامسحي للجرح سطرا، واغرسي في كل قلب فرحا حبا وزهرا. إنه عهد جديد، إنه عهد السلام. الليالي استيقظت من قرع أبواب السماء، وقلوب ضارعات بابتهال ورجاء. ربنا إياك ندعو فاستجب منا الدعاء. إنه عهد جديد اسمه عهد السلام. كم شباب قد أرادوا ثم نالوا ما أرادوا، رتلوا إنا فتحنا وببشرى الفتح عادوا، فلهم تنو نجوم وبهم تعلو